طب يلا بلشوا. شو بلش؟ انت شو بتعمل؟ هاي جولة. هيك ما بعرف. يلا bye bye. ما كنت عم بحكي معكم، مع المتابعين. انت ليش فوق؟ مين هاد؟ مع مين بحكي؟ مع مين عم تحكي؟ انا عندي اياهم بالبيت، انا عايش بالمانيا. شو عندي اياهم بالبيت جد؟ قاعدة برا، الله يوفقك. دقيقة شوي، انا عندي اياهم بالبيت، انا عايش بالنمسا وهذا بيت جديد، ما بعرف صراحة للأمانة. شو هاد؟ شو عندك انت بالبيت؟ ما فهمت انا يعني. يا زينة يا زينة يا زينة. ها قاعدة برا والله بخاف. طب خلينا نفهم، طول بالك. يا شباب. شو عندك؟ جاي انه عم يكذب ولا عم يعمل مقلب ولا شو وضع؟ في شيء كهرباء شايفه؟ هلا. ايه؟ هن جوا على فكرة. طب الضوء، انت عايش مانك عايش بدولة ثانية، انت عندك لازم يكون في كهرباء. لا لا عن جد، شو عن جد عن جد؟ خاوي هذا والله. بخاف انا. من وين كيف فات من البيت وطلعت؟ كيف كيف طلعت؟ بسم الله. ثواني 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 ثواني، هاي جديدة هاي. شلون؟ شبكن شبكن شبكن. كيف عم تطلع اثنين؟ طلع مرتين من الباب. انا دخلت من هون وطلعت، وين المشكلة؟ طلعت من الخزانة تجنني عم. ثواني ثواني، هاي جديدة. شو والله خوفني يا شباب. يا جيشو انتم خبرونا شو وضع؟ وين؟ ما في والله طلعت من الخزانة. جايز ما نخسر الونات. لا ليكم مشان الله، مشان الله ليكم، انا عايش لحالي صدقوني، فالله يوفقكم بلا الحركات. يعني حركات شو؟ لا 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 لا. ثواني ثواني ثواني، خليني استوعب. انا هلا الساعة 12 بدي انام، خليني استوعب مزبوط شو صار. انا بخاف، الله يخليكم عن جد. جيبي اختك لهون عشان ما اتلبسها، جيبيها. حدا راح يجي يحط ايده على راسكم. يعني مشان الله. تعال هون انت وياها. هربوا هربوا والله هربوا. عنده خفة يد مش طبيعية. هربوا. عجبني عجبني عجبني، يسعد دينك. هربوا.